كاين عندي واحد الصديق بطل العالم في الشخير. عنده واحد الحل زوين. خدا صمطه ديال الظهر ولصق فيها كرة من الخلف باش ما ينعش على ظهره. كلما أراد ذلك تمنعه الكرة. وخا مسكين تحرم من النوم على الظهر، ما بغاش يحرم اللي حايطين به من النوم بهدوء. ولا ننسى السبب الوراثي. كاين اللي كيورث على عائلته فن الشخير وأسراره، يعني الجهاز التنفسي ديالو كيشبه لجدو كبير الشخيرية. الغريب هو لا يمكن تصنيف الشخير كمرض يدفعنا لزيارة الطبيب، لكن إذا كان الشخير مصحوبا بنوبات انقطاع التنفس أو الاختناق، وإذا كان الشخير يسبب الشعور بالصداع عند الاستيقاظ، وإذا كان الشخير مستمر وبصوت عال، وجب أخذ الموضوع بجدية وزيارة الطبيب لكي يقيم مدى خطورته على الصحة.